شاهد كيف يتوضأ. هل تحتاج أحد يساعدك يا شيخ نصر الدين؟ لا. كيف تتوضأ؟ بسم الله. شاهد. انظر كيف يجمع الماء في رجليه ثم يبدأ بالمضمضة. سقط عنه غسيل الكفين، الآن يتمضمض 3. بعدها انظروا شاهد كيف يتوضأ. هل تحتاج أحد يساعدك يا شيخ نصر الدين؟ لا. كيف تتوضأ؟ بسم الله. شاهد. انظر كيف يجمع الماء في رجليه ثم يبدأ بالمضمضة. سقط عنه غسيل الكفين، الآن يتمضمض 3. بعدها انظر